السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من AI for Graphics and Media Production وكورس الفوتوشوب. في الحلقه دي هنتكلم عن حاجه مهمه جدا وهو فلتر من الفلاتر. وفي ناس كتير بيعتبروا ان الفلتر ده حل مشاكل كتير، وهو فعلا الفلتر ده حل مشاكل كتير جدا وفرق مع ناس كتيره جدا في performance الشغل، وهو فلتر الفانيشنج بوينت. ايه يا عم فلتر الفانيشنج بوينت دي؟ الحلقه دي كلها احنا مش هنتكلم غير على فلتر الفانيشنج بوينت وايه الحاجات اللي احنا ممكن نعملها بفلتر الفانيشنج بوينت. طيب تعالوا ناخد الموضوع واحده واحده. ايه هو فلتر فانيشنج بوينت ده اصلا؟ تعالى كده لو رحنا عند الفلتر، هنا كان بيطلع لنا الفلتر اللي اسمه فانيشنج بوينت ده. طيب ماشي، قرينا اسمه وشفناه قبل كده، بس عايزين نعرف ايه استخدامه، يعني ايه الحاجه اللي احنا ممكن نستفيد منها من فلتر الفانيشنج بوينت دي. طيب تعالوا نبص كده. حاليا لو نفترض ان انا عندي شكل الصورة بتاعت الكارت دي اللي هي بيكون مسمى بتاعها موكب. ايه الموكب؟ هنبقى نشرحه كله بتفاصيله بكل حاجة ليها علاقة بالموكب وازاي ان احنا نستخدم موكب وازاي نكريته وهكذا. بس هي اساس الصورة دي هيكون استخدامها انها دلوقتي لو عندي منظر الكروت ده، وانا مثلا عندي ديزاين بيزنس كارد معين انا عامله، فبالتالي انا عايز اخد ديزاين البيزنس كارد ده احطه على الكارت اللي قدامي ده عشان اقدر ان انا اعرض على العميل الشغل بتاعي عن طريق المنظر ده، عشان يكون الكارت بتاعي ظاهر بشكل مور بروفيشنال ويكون شكله كاتشي اكتر، بحيث ان العميل يقدر يتخيل الكارت بتاعه الطبيعي هيكون شكله عامل ازاي. طيب في الحالة دي احنا هنعمل ايه؟ نفترض ان انا مثلا دلوقتي هروح مثلا على اي حاجة من اللي عندي دي. نفترض ان ده مثلا البيزنس كارد بتاعي مثلا. هاخد الشكل ده كوبي بكنترول سي، وبعد كده هاجي هنا عند اخر حاجة خالص وادوس كنترول في. اجي ابص مفيش حاجة اتعمل لها بيست. طيب ارجع تاني كده، روح على الحاجة اللي انت كنت عايز تجيبها. الحاجة بالنسبة لي الأضمن اللي أنا كنت ممكن أجي بالسلكشن تول بتاعت ريكتانجل وسلكت على الجزء ده ودوس كنترول سي، وبعد كده اشيل السلكشن بكنترول دي ان انا اعمل دي سلكت واروح للكارت تاني. انا كده بيبقى اضمن لي ان انا يبقى ايه الديزاين معايا. هدوس بقى كنترول في. حاليا الحاجة بتاعتي دي موجودة. طيب انا دلوقتي لو انا عندي الحاجة دي كده او الديزاين ده المفروض ان انا عايزه يفت على شكل الكارت ده. طيب ايه الحاجة اللي احنا ممكن نعمل بيها ان احنا نخلي ان الديزاين ده يفت على الكارت ده؟ كنت ممكن ان انا اجي اعمل فري ترانسفورم، ان انا ادوس كنترول تي او كوماند تي لو ماك، وابتدي ان انا اعمل روتيشن كده. تيجي تقول طيب ما احنا نيجي ناخد الكارت ده كده ونحاول نظبطه، هقول لك ماشي انا معيش مشكلة، كبره. طيب هل انت كده عملت فيت؟ هل هو كده واخد نفس الزاوية؟ طيب ده لو على الفرونت فيو يا عم. طب لو على الباك هتعمل ايه؟ هتعمل كده وتاخد البريفيو ده كده. هل ده كده الموضوع بالنسبه لك الموضوع بالنسبه له شكل واقعي؟ لا. اما الموضوع ده كان ممكن يتعمل من اي سكه؟ كان بعد ما احنا بناخد المنظر بتاعنا ده ان احنا ندوس كليك يمين ونيجي نبص على الاوبشنز دي اللي كان فيه منها الديستورت والسكيو وهكذا. كنا بنختار مثلا الديستورت. نفترض ان انا دلوقتي بس هرجع صغر الكارت تاني عشان يكون ايه، مثلا نفترض ان هو بالبريفيو دي كده حاليا. الديستورت دي ان انا ممكن اجي بمسك بوينت بوينت. طب استخدام البوينت بوينت ايه؟ اللي انا هاخد البوينت دي اشدها بالظبط على الدنيا دي، واجي اشد البوينت دي بالظبط على الدنيا دي، واجي اشد البوينت دي كده بالظبط على الدنيا دي، بحيث ان انت لما تيجي تبص كده تلاقي ان البيزنس كارد بتاعك الديزاين اللي انت حطيته عليه بدأ ياخد نفس الشيب بتاعه، نفس الزاوية بتاعته، او بمعنى اصح نفس الفيو بتاعه، نفس المنظور بتاعه اللي هو جاي بالزاوية دي. طب انا لو عندي نفس الشكل تاني، طيب عملت له بيست كده برضو، وهبتدي ان انا اعمل روتيشن بعد الفري ترانسفورم، وهجيب كليك يمين ديستورت، وابتدي ان انا اظبط ان انا اخد البوينت دي هنا هكذا، واخد البوينت دي هنا ان هي تتظبط كده، واخد ان البوينت دي لازم تبقى متظبطة على الفيرتكس دي كده، واخد البوينت دي ان هي تبقى متظبطة المفروض على الفيرتكس ان هي تبقى مظبوطة هنا. طيب تمام، انا ظبطت الكارت ده وظبطت الكارت ده. طب انا عايز اخلي ان ده هو اللي يبقى قدام، لان حاليا ده ايه اللي قدام. طب خلاص هنبدل layers. حاليا يبقى ده بقى دلوقتي مغطي على ده. حاليا انا اخدت الفيو بتاعي، بس الموضوع ده ممكن يمط لي الكارت، ممكن يخلي الموضوع يكون بشكل مش كويس. ممكن ان انا لما اجي اظبط الايدجز دي نفسها يكون حد مش بروفيشنال فما يقدرش ان هو يظبطها قوي، يكون فيها ديفوهات. وفي موضوع الكارت ده بيكون الموضوع بسيط، في حاجات تانية بيكون الموضوع فيها مور ادفانسد. طيب زي ايه؟ تعالوا كده نرجع نشوف الداتا اللي معانا دي كده، وهروح مثلا للشنطة الكرافت اللي قدامنا دي. طيب لو انا دلوقتي واحد مثلا عندي ستور، او انا عندي مثلا اي بيج اونلاين، او انا حتى ديزاينر جه حد طلب مني ان انا عايز اعمل ديزاين لشنطه واطبعها ويكون بنفس شكل الشنطه دي، ممكن بقى تديني كده بريفيو للشنطه دي ممكن يكون شكلها عامل ازاي بعد البرينتنج؟ فطبيعي ان انا عايز اطبق له الحاجه دي على شنطه على شكل موكب عشان يجي يشوف الموضوع يتخيل ان الموضوع ده هيبتدي يتطبق معاه ازاي.
نفترض ان الراجل جه قال لي شايف الباترن دي او شايف الايمج دي اللي انا عايز اطبقها. هتيجي برضو حضرتك تعمل نفس الموضوع، اللي انا هاجي اخد السلكشن بتاعتي وسلكت على الليله دي وادوس كنترول سي، وبعد كده اروح هناك وبيست وادوس كنترول تي وابتدي ان انا اصغر الحاجه دي عشان تاخد مقاس الشنطه. هتيجي هنا تيجي تصغر. طيب وبعدين هل كده انا ظبطت الباترن دي او ظبطت الصوره دي على الشنطه؟ لا، هي ما خدتش الشنطه كلها. تبتدي بقى ان انت تاخد الصوره دي وتدوس كده كنترول تي وتيجي تعمل لها ديستورت وتبتدي تاخد بوينت بحيث ان انت تظبطها على الشنطه. طيب لما تيجي تبص كده هتلاقي الديزاين بتاعك بدا ان هو يتمط، بقى الديزاين بتاعك ممطوط، ما بقاش بنفس السكيل بتاعه، وتحس ان هي ايه مشدوده كده. ولما تيجي تبص على البريفيو بتاعها ايه ده، شكلها وحش جدا، ولسه ستيل اللي انت عامله ده انت عايز ان هو يجي هنا وهكذا. طب هل الريزلت دي هي الريزلت بتاعتك المرضيه؟ لا. طيب نفترض انها دلوقتي مثلا جيت هنا عايز ان انا اظبط مثلا ان جزء من المبنى ده انا عايز اعمل له اكستنشن تحت. فنفترض ان حضرتك جيت قلت ان انا هاخد الكلون ستامب تول وهبتدي اخد ان انا سامبل من الموضوع ده واجيب بالجيم او الدال اللي انا اصغر واخد الجزء ده وافكر ان انا ايه، طيب انا عايز اعمل اكستنشن لبقيه الجزء ده. تيجي تبص كده وانت بتحاول ان انت تيجي تعمل اكستنشن وان انت تظبط الموضوع، تحس ان الدنيا ايه هتبتدي ان هي تبوظ منك، انت مش عارف تظبط الدنيا بشكل صح، وهتلاقي في حاجات بتتكرر. الفيو نفسه بتاع المبنى اللي هو جاي من قدام بشكل المنظور ده ان انت صعب ان انت تعمل له اكستنشن. طيب ايه المشكله كمان اللي هي ممكن تحلها لنا؟ مثلا انا عندي الصوره زي دي، انا دلوقتي نفترض ان انا اخدت الباترن دي وانا كانت عجباني وان انا عايز احطها على السلم اللي هو قاعد عليه، كأن السلم ده مرسوم عليه وكأن السلم ده واخد الشيب نفسه بتاع الرسمه موجوده على السلالم ويكون الشكل بتاعها واقعي. لو حضرتك برضو فكرت ان انت تاخد الصوره وتعمل لها ديستورت وتظبط الدنيا هنا، برضو مش هتطلع بالشكل حلو خالص ومش هتطلع شكلها بروفيشنال ايا كان الاتجاه اللي انت هتحاول تظبط منه. فكل الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها دلوقتي وحاجات ازيد كمان، حته الفانيشنج بوينت هتسهل لنا الموضوع ده جدا. يبقى احنا كده معانا اكتر من حاجه هنشتغل عليها في حته الفانيشنج بوينت، وكمان الحته بتاعه الطريق دي. نفترض ان انا دلوقتي عايز مثلا اكتب حاجه على الطريق ده، فنفترض ان انا دلوقتي الحاجه اللي انا عايز اكتبها اللي انا فكرت ان انا هاجي اخد كده بالتكست تول بتاعتي وان انا هكتب هنا مثلا ايه ستوب مثلا، وكلمه ستوب دي ان انا عايز اخدها وان انا عايز اعمل لها فري ترانسفور، وعايز ان انا ابتدي ان انا اظبطها ان هي تبقى موجوده على الطريق بشكل يكون واقعي. هدوس كنترول تي وافكر ان انا اجي اعمل لها اسكيو مثلا، هاجي بالاسكيو كده هتلاقي لا ان هي بتتظبط معايا بالزوايا بتاعتي يمين وشمال كده. لا مش دي الحاجه اللي انا عايزها، مش ده المنظر اللي انا عايزه. هتبتدي حضرتك تفكر ان انت تعمل لها ديستورت او ان انت تعمل لها برسبكتيف بريفيو بحيث ان هي تتظبط بالموضوع ده، بس برضو هيطلع شكلها مش بروفيشنال ومش هيطلع شكلها احسن حاجه الا لو استخدمنا لها حته الفانيشنج بوينت برضو. فهنبتدي نمسك حاجه من دول ونطبق على كل حاجه فيهم حته الفانيشنج بوينت ونشوف هتفرق معانا ازاي. تعالوا بس ندلت الستوب دي ونروح على اول حاجه خالص بتاعه البيزنس كارد اللي احنا هندلت ده، وهندلت كمان الشكل التاني، ونبتدي ان احنا نعمل الموضوع بتاعنا بالفانيشنج بوينت ونشوف البرفورمانس هيطلع شكله مختلف ازاي. هنروح بقى دلوقتي عند الفلترز نجيب الفانيشنج بوينت. بس قبل ما نروح عند الفلتر ونجيب الفانيشنج بوينتس لازم قبل ما احنا ناخد اي ستيب من الحاجه اللي احنا هنعملها دي هنكنسل كده وهنروح نعمل نيو لاير. ليه؟ عشان اي حاجه احنا نيجي نعملها على الفانيشنج بوينت هنا تبقى متطبقه على النيو لاير بتاعتنا هنا، ما تبقاش متاكسسه على الايمج الاساسيه، لا تبقى متطبقه على النيو لاير. وبعد ما اعمل النيو لاير هرجع تاني اروح للفلتر واروح للفانيشنج بوينت. طيب وبعدين اعمل ايه؟ عندي هنا التولز بتاعتي، عندي التولز دي طبعا كلها عدت علينا مفيش منها اي حاجه جديده، الهاند تول والماجنيفاير والرولر والاي دروبر والفري ترانسفورم والبرش والكلون والسلكشن والارو بتاعنا. في تول جديده بس اللي عندنا اللي هي كرييت بلان تول، دي التول اللي احنا هنستخدمها دلوقتي عشان نعمل البلان اللي احنا هنبتدي نشتغل عليه. طب احنا هنعمل الموضوع ده ازاي يا عم؟ تعالى كده بس، هو اصلا اول ما بنخش عن الفانيشنج بوينت هو بيبقى جايب لنا التول دي اصلا. وبعدين هاجي هنا ممكن تيجي تعمل زوم لو انت عايز تبص بشكل مرتاح، وتيجي تبص عند الستارت بوينت بتاعتك. انت عايز تبتدي الكارت بتاعك منين؟ مش المفروض ان انت عندك ستارت بوينت؟ انا عندي 4 فيرتكس اهو. هبتدي مثلا من الفيرتكس دي هدوس اول دوسه هتلاقي هو عمل بوينت وشادر معاك لاين كده. هتروح هنا كده عند البوينت التانية اللي انت عايز توصل لها وتدوس دوسه كمان. جميل. وبعد كده هتلاقي سحب معاك لاين، هروح عند البوينت دي كمان هتلاقي هنا هو مكمل معاك لاين بنفس
الشيب بتاع الكورد اللي انت محدده، وتروح تدوس عند الحتة دي وتدوس كده اوكي. حاليا بص هو هتلاقي ايه، جايب لك الشكل اللي انت حددته، وجايب لك الشكل بتاعك ده وهو لونه ايه، اصفر حاليا. طيب في حالة ان هو بيجيب لك ان الموضوع لونه اصفر، دي معناه ايه؟ هو بيقول لك خلي بالك ان الموضوع دلوقتي ممكن يطلع يكون فيه سيك الديفو، يعني هو اكنه بيديك ايه، وورنينج كده، بيديك ايرور ان خلي بالك لما بيبقى مديك اللون الاصفر ده يبقى هو مش هيطلع احسن بيرفورمانس من وجهة نظره، من وجهة نظر artificial intelligence. طيب لو انا دلوقتي جيت حركت ده وجاب لي كده ازرق، هو شايف ان الموضوع كده هيطلع بريزلت احسن. في حالة بقى ان هو بيجيب الكلر ده احمر، دي في حالة ان الدنيا بتبقى ايه، بايظه خالص. طيب نفترض ان انا جيت ظبطت كده وجيت من هنا مثلا، انا الدنيا بالنسبه لي حاسسها مش احسن حاجه، جيت ظبطتها وبصيت لقيت الدنيا بالنسبه لي ايه، كده احسن. خلاص انا خدت كده الكونفirmation. طيب انا كده خلصت، دوس اوكي. هتروح بقى على الجزء اللي انت عايز تاخد منه الديزاين بتاع البيزنس كارد بتاعك، ايا كان بقى ايه الباترن اللي احنا هناخدها. نفترض ان انا هاخد دي، ما تاخدش الحاجه كوبي بكنترول سي وتروح هناك تعمل لها بيست، عشان ممكن ما تجيش معاك. ازاي يعني؟ انا جيت اهو دوست كنترول سي، تعال نروح على المكان بتاعنا عادي، وهفتح فلتر فانيشنج بوينت وبيست. هتقعد تبيست للصبح، ممكن ما تجيش معاك. هي جت معانا دلوقتي ليه؟ لان انا اصلا كنت جاي من قبل كده انا كنت عامل عليها سيلكشن بالسلكشن تول بتاعتي، لكن لو انا كنت دوست كنترول سي عادي ما كانتش هتيجي. طب تعال نجرب كده، كنسل، ونروح مثلا عند الايمج دي، هاخد كنترول سي وهروح تاني هناك عند فلتر وهفتح الفانيشنج بوينت وادوس كنترول في. ما جاتش الصورة اللي انا خدت منها كوبي، جات اللي فاتت. يبقى زي ما احنا اتفقنا هي جات معانا الحاجة اللي احنا كنا محددين عليها السلكشن. طيب عايزين نتأكد برضو، معلش هنرجع سيكا كمان ورا ونروح ل اني ايمج مثلا، نروح لدي. هاجي هنا ادوس ام واخد سelection وادوس كنترول سي، وبعد كده ادوس كنترول دي عشان اشيل السلكشن بتاعي، وهرجع تاني هنا للفلتر للفانيشنج بوينتس وهبتدي ان انا ادوس بيست. هتلاقيها جت معانا عادي خالص. طيب حاليا الصورة بالفرونت فيو اهو. يا عم واحنا ايه اللي اتغير عندنا؟ مفيش اي حاجة اتغيرت. هنشوف دلوقتي ايه اللي ممكن يتغير. بس اولا انت عندك اكسس انها ممكن ادوس كنترول تي تديني الفري ترانسفورم، وهتلاقي هنا غير الاوبشن بتاعتي واداني الفري ترانسفورم، وبقيه السيتنجز بتاعتي بدات تظهر معايا عادي خالص. طيب الفري ترانسفورم هنا ايه لازمتها؟ ان انا ممكن الحاجه دي ان انا اصغرها او ان انا اكبرها. بس حاليا وانا بصغر واكبر انا دايس شيفت، لو شلت ايدي من على الشيفت هيمط الدنيا او هيضغط الدنيا، لا احنا مش عايزين كده. انا هدوس شيفت وابتدي ان انا اكبر او اصغر على حسب السكيل اللي انا عايز ادخل بيه الايمج بتاعتي دي. حاجه كده اصغر الشيب بتاعي وابتدي ان انا استقر مثلا على السايز ده بتاعي اللي انا هشتغل عليه، تمام. وبعد كده هبتدي ان انا افكر ان انا ابتدي ان انا احركه. بص لما هاجي احركه وابتدي ان انا احطه على البيزنس كورد او على البلان اللي انا عملته في الفانيشنج بوينت، ايه اللي هيحصل؟ كل ده فرونت فيو عادي. بص مره واحده كده هتلاقي اخد البريفيو بتاع الكارت. ايه ده اخد نفس الزاويه من غير ما انا اعمل ديستورت ومن غير ما انا اعمل اي حاجه. مش كده وبس، بص لما انا هاجي اعمل زوم دلوقتي، ان انا ممكن بدل ما انا امط الحاجه بتاعتي دي ممكن ان انا اكبرها. ازاي؟ مش فاهم. يعني انا ممكن اجي ادوس شيفت كاني بعمل فري ترانسفورم وابتدي ان انا اكبر الحاجه بتاعتي دي بحيث ان هي تكبر وتاخد السايز اكتر على الكارت من غير ما تتمط ومن غير ما يحصل فيها اي حاجه. ايه ده؟ يعني انا ممكن ان انا اصغر الحاجه بتاعتي او ممكن ان انا اكبرها وما يحصلش معايا اي مشكله وتاخد نفس السكيل ومفيش اي حاجه تطلع بره الكارت. اديك شايف انا اي حاجه انا بعملها واخده نفس البريفيو بتاع الكارت بنفس الزاويه، مفيش اي حاجه طلعت بره، مفيش اي حاجه اتمطت، مفيش اي حاجه من الفيتشرز بتاعت الايمج اتغيرت زي ما كان بيحصل في الديستورت. طيب جميل، دوست اوكي. حاليا الحاجه اللي انا عملتها في الفانيشنج بوينت انطبقت هنا. طيب انا عايز اعمل الظهر، ينفع اعمل الظهر بنفس الطريقه؟ بس انا لو جيت عملت الظهر بنفس الطريقه من عند الفلتر ورحت للفانيشنج بوينت هيبقى الوش والظهر الاتنين بتوعي في نفس اللاير. لا انا عايز يبقى الظهر في لاير تانية. يبقى انا هعمل نيو لاير وهروح للفلتر تاني للفانيشنج بوينت وهبتدي ان انا اخد ان انا اعمل البوينتس بتاعت الكارت اللي ورا. هتلاقي البوينتس دي موجوده زي ما هي مش هتتشال. بس تعالى نعمل احنا الكارت اللي ورا. هاجي اسحب اول بوينت واسحب التانية وهجس مثلا ان انا عندي هنا التالتة وادي كده الرابعة. يبقى انا كده حددت الدنيا بتاعتي. تاني جاب لي اللون الاصفر، هبتدي ان انا اظبط دنيتي. ادي كده اصفر اصفر كده بالنسبة له احمر، تمام.
ظبطت كده الدنيا بتاعتي، هدوس اوكي. طيب هروح عند الصورة دي بقى حاليا ام عشان اخد السلكشن بتاعتي، وكنترول سي، وهروح هناك تاني وهخش عند الفلتر للفانشنج بوينت وهبيست. حاليا هي دخلت كبيرة قوي، فري ترانسفورم، وهصغر. يلا بينا. هتلاقي ان هي اخدت السكيل واخدت نفس البريفيو بتاعنا عادي. عايز تكبر يا باشا شيفت وابتدي ان انا اكبر، هياخد السكيل بتاعنا عادي خالص على حسب الحاجة اللي انا عملتها. خلصت هدوس اوكي. حاليا ده كده المنظر اللي عندي. تاني نفس الفكرة، انا عايز الحاجة دي تبقى فوق الحاجة دي، يبقى احنا هنعكس ترتيب layers. يبقى احنا كده قدرنا ان احنا نعمل البريفيو بتاعنا بتاع البيزنس كارد بحيث ان احنا نبقى مطبقينه على الموكب ده او على الايمج دي من غير ما نعمل ديستورت ومن غير ما اي حاجة من الفيتشرز بتاعت الصورة اللي عندها تتغير، والموضوع طالع بشكل اكيوريت واحسن بكتير. يبقى دي من اول الحاجات اللي انت ممكن تستفاد بيها من حتة الفانيشنج بوينت عن طريق الحاجة دي. طيب هو احنا ممكن نستفاد بكده بس؟ لا، ممكن نستفاد بايه تاني؟ نفترض ان انا دلوقتي هاخد الايمج بتاعتي وهعمل لها بيست، وانا عندي الحيطة دي مثلا، تمام؟ الحيطة دي انا دلوقتي عايز اعمل الحيطة دي ان الصورة دي تبقى موجودة على الحيطة اكنها بوستر موجودة على الحيطة او اي حاجة موجودة على الحيطة. ممكن برضو بنفس الطريقة القديمة ان انا ادوس كنترول تي وان انا ابتدي اعمل ديستورت وابتدي ان انا افكر الحيطة دي واخدة الزاوية دي، يبقى انا هعمل كده وان انا هعمل كده وان انا هعمل كده وان انا هعمل كده. خلاص انا كده بالنسبة لي الدنيا تمام. انا كده كأني ان انا حطيت بوستر مثلا على الحيطة، بس طبعا الموضوع شكله مش احسن حاجة خالص. يبقى احنا هندلت ونيجي نعمل نيو لاير تاني ونروح عند فلتر ونروح عند الفانيشنج بوينت. طيب يا عم هنبتدي نعمل ايه؟ تعالى كده ناخد نقطة والتانية والتالتة، هتلاقي هو بيسحب معانا الرابعة. انا كده حددت الزاوية بتاعت الحيطة دي. حاليا انا كده ظبطت الدنيا. هاجي ان انا اظبط الانجل بتاعتي دي كده، دي هتيجي بالمنظر ده، دي هتيجي بالمنظر ده، واحدد لي ان دي الدنيا بتاعتي كده. اوكي تمام. يبقى انا كده ظبطت الدنيا دي. ناخد مثلا ناخد نفس الصورة اللي احنا كنا واخدينها دي، احنا كده واخدين منها كوبي. تعالى كده فلتر فانيشنج بوينت وتعالى يا عم بيست. ادي الصورة بتاعتنا. بص لما جيت حطيتها هنا ده هي مال شكلها بقى عامل كده ليه؟ لو دوست كنترول تي وتبتدي ان انت تتحرك تلاقي ان الصورة بس عشان هي كبرت قوي لان هي اخدت سكيل اكبر منها بكتير، فكنا احنا انه ممكن نظبط الدنيا بتاعتها من قبل ما ندخلها اصلا. ممكن نكنسل كل ده ونيجي نخش عند فلتر فانيشنج بوينت وادي الصورة، ونبتدي ان احنا نعمل لها فري ترانسفورم قبل ما ندخلها ونظبط الدنيا بتاعتها ونبتدي نشتغل على الاساس بتاعها. حاليا انا خليت الصورة بتاعتي تاخد الحيطة كلها بالبريفيو ده، والشكل طبعا هيكون احسن بكتير، بحيث ان الموضوع كمان ان انا ممكن اجي هنا نفترض ان انا اديها افكت مثلا مالتيبلاي بحيث ان هي تبقى الباك جراوند بتاعتها شفافة شوية كأنها فعلا في الحيطة. ممكن ان انا ابتدي ان انا العب في الاوباسيتي بتاعتها، ممكن ان انا ابتدي ان انا اظبط عليها effects من البلندنج اوبشن بحيث ان هي تطلع لي حاجات احسن بكتير من ناحية الاوباسيتي او الفيل كولر وهكذا. بس هي الفكرة كلها اللي انت اي حاجة ان انت حابب ان انت تعمل لها بريفيو معين عشان تظهر الحاجة على حيطة على اي حاجة بزاوية مختلفة عن الزاوية الفرونت فيو بتاعتك، بدل ما تعمل الموضوع بديستورت عندك طرق تانية مور بروفيشنال تقدر ان هي تظبط معاك الموضوع. طيب ده كده اول مثال احنا شفناه. نخش على الحاجة اللي بعديها. طيب نفترض دلوقتي مثلا اللي احنا عايزين نروح للصورة مثلا بتاعة الطريق ده وعايزين نكتب حاجة تبقى موجودة على الطريق. طيب نعملها ازاي؟ هنروح برضو للفانيشنج بوينت. طيب تعالوا بس انا هعمل بيج جديدة ايا كان اظبط مقاسها كام في كام بقى، وهكريت وهبتدي ان انا اكتب مثلا الكلام بتاعي. بس تعالوا مثلا نعمل في الاول الباك جراوند مثلا بتاعتي تكون لونها اسود عشان احنا عايزين نكتب الكلام بالابيض، وادي التكست تول نكتب مثلا كلمة ستوب. ادي الكلمة بتاعتنا اهي. تعالوا كده نكبرها سيكا. ممكن نشوف لها فونت تاني لو الفونت ده عجبنا خلاص، عايزين نشوف لها فونت تاني نشوف لها فونت تاني، ايا كان بقى انت عايز تطبق على التكست بتاعتك دي. طيب انا هسيب الموضوع على نفس الفونت بتاعنا وخلي الكلمة كده عندنا. طيب هاجي اروح عند الستريت واتفقنا اول حاجة نعملها نيو لاير. تمام.
واروح عند فلتر، اروح عند vanishing points وابتدي ان انا احدد نقطة، التانية، التالتة، الرابعة. يبقى انا كده حددت دي الزاوية اللي انا عايز اشتغل فيها على الطريق بتاعي. ممكن ان انا ابتدي ان انا اظبط البوينتس بتاعتي لحد ما هو يطلع لي الكولر الازرق بتاعنا، تبقى الدنيا كده بتاعتي تمام، وهدوس اوكي. يبقى حاليا الحاجة اللي انا هطبقها هتكون ايه؟ على البرسبكتيف بريفيو او على البريفيو ده اللي هو ايه مدوني، وهدوس اوكي. هروح بقى زي الباشا عند اخر لير انا فتحتها خالص، واجي عند كلمة ستوب دي واخدها كوبي، ونروح هناك عند الستريت نفتح الفلتر vanishing point ونبيست. كلمة جت معانا ما جاتش معانا ليه؟ تاني لما هنروح ما جاتش معاك، يبقى انت اعمل من الاول selection وسلكت يا باشا، وخد كوبي الحاجة اللي انت عايزها، ونرجع تاني للستريت فلتر vanishing points وبيست، هتلاقيها جت معاك عادي خالص. ادي الكلمة بتاعتي، ممكن اعمل لها ترانسفورم في الاول واصغرها، وبعد كده ايه اجي احطها هنا. بص حاليا الكلمة بقت شكلها ايه اوقع بكتير. ممكن ان احنا نبتدي ان احنا ايه نكبرها لحد ما هي تاخد البريفيو اللي احنا عايزينه بالمنظر اللي احنا عايزينه بالمنظر ده. طبعا انت ممكن يكون بالنسبة لك الفونت مش واقعي، لان انت ممكن تستخدم اي فونت تاني يكون شكله لايق على الطريق اكتر، بس احنا بنطبق الميكانيزم. طيب بعد ما خلصت الموضوع ودوست اوكي، حاليا الستوب بقت موجودة بالمنظر ده على شكل الطريق. يعني لو انت واقف في نفس الحتة دي ومصورة بالكاميرا هتبقى شايف نفس الموضوع. لو فكرت ان انت تعملها بالديستورت او باي حاجة تانية مش هيطلع برضو بنفس المنظر ده. طيب احنا ممكن نلعب فيها ازاي؟ انا ممكن العب فيها في الاوباستي، واتفقنا ان احنا ممكن نيجي نلعب في البلند اوبشن دي، ان احنا نعمل ديزولف او نعمل داركن مثلا او ملتبلاي او ايا كان ايه الحاجة من السيتنجز اللي انت هتعملها اللي هي ممكن تطبق لك الافكت يكون شكله حلو. يعني بص احنا لما جينا عملنا اوفرلاي، بص اخدت الميكانيزم ازاي بتاعت الطريق. يعني بص دي كده اوفرلاي، تعالى ناخد كوبي تانية، والكوبي التانية دي هنبقى عاملينها نورمال. ادي كده النورمال وادي كده الاوفرلاي. تعالوا بس نزوم عشان الدنيا تبقى باينه اكتر. نورمال اوفرلاي نورمال اوفرلاي. طبعا الاوفرلاي شكلها احسن بكتير، وممكن نخليها شكلها مور رياليستيك كمان. ازاي؟ تعالى ندلت اللاير دي. ممكن اجي هنا اعمل زوم وابتدي ان انا اخش بقى على البلندنج اوبشنز. في الاوبشن بتاع البلند ده احنا ممكن نيجي نلعب دلوقتي في الكولر بتاعه الكلمه دي، او نلعب في الافكت بتاعها بمعنى صح. ازاي؟ كان في الجزء ده لما احنا اتفقنا ان احنا ممكن نتحكم فيه وبنلعب في نسبه من الكارز بتاعه الحاجه اللي عندنا اللي موجوده دي، كنا بنلعب فيها من الجنب ده ونلعب فيها من الجنب ده، ايا كان من الاندرلايننج او من ايه من ذيس لاير. طيب انا مش شرط ان انا العب في الجزء ده كله، يعني انا ممكن اخد منها اكستنشن. ازاي الجزء ده؟ ان انا ممكن ادوس الت واسحب، هتلاقي تاخد منها ايه اكستنشن كده، والجزء الاساسي بتاعها ستيل لسه موجود هناك، ايا كان اخد الاكستنشن من الجنب ده او من الجنب ده. طب هو اشمعنى في الابيض اتطبق اكتر؟ لان الكلمه اصلا اساسها معموله بابيض. فانا لو جيت اخدت اكستنشن، بص هو بدا ايه يشرب او ياخد المايه بتاعه الطريق اللي تحت اكتر لما انا بدات ان انا اسحب الموضوع من الجنب ده. بس انا اتفقت ان انا اخد منها اكستنشن، فايه قللت الدنيا كده سيكا. ممكن اجي هنا نظبط الدنيا كده برضو شويه، واجي العب من اندرلايننج هنا اظبط الدنيا كده شويه، وادوس اوكي. كده ده كده الريزلت طلع معانا، طبعا شكله احسن بكتير. فاحنا كده طبقنا برضو الحته بتاعت كلمه ستوب على الطريق، وزودنا لها حته كمان ان انا اقدر ان انا اديها بلند مود، او ان انا اخش عند البلندنج اوبشنز واديها افكتات تانية بحيث ان الموضوع يطلع شكله مور اكيوريت. حبيت ان انا اجي في الاخر بعد كل ده ان انا اقلل الاوباستي، ادي يا عم 80% الاوباستي قلت، فانا كده طلعت ريزلت احسن واحسن. يبقى احنا كده طبقنا الفانيشنج بوينت على حاجتين. طب خلاص خلصنا الحته بتاعت الطريق دي تمام، تعالوا نشوف حاجه ثالثه كمان. تعالوا نروح للشنطه الكرافت اللي احنا كنا شغالين عليها. ايه يا عم الشنطه الكرافت؟ اللي هي دي المنظر حاليا اللي قدامنا ده. احنا طبعا شفنا المنظر ده، تعال نشوف بقى دلوقتي لما هنعملها بالفانيشنج بوينت ايه اللي هيحصل. وهناخد كمان حاجه ميزه اكتر من ان احنا مجرد ان احنا هنعمل ان الديزاين يطلع بشكل احسن من كده. طب ايه هي؟ خلي دي بس كده عشان نفتكرها. وهنعمل نيو لاير، وهروح عند الفلتر فانيشنج بوينت برضو. بس ركزوا بقى احنا هنعمل ايه دلوقتي. بعد ما انا هاجي ازوم، وبعد ما انا هاجي اخد من هنا بوينت، ومن هنا بوينت، ومن هنا بوينت، ومن هنا بوينت، وجيت ظبطت كده الدنيا بتاعتي. طيب هل انا كده خلصت؟ لا انا ما خلصتش. ليه؟ انا مش عايز الفرونت فيو ده بس، انا مش عايز الجزء اللي قدام ده بس، انا عايز اخد الجزء ده كمان. يعني انا عايز الحاجه اللي انا اعمل لها بيست تفل في الجزء ده كله. طيب هعمل ايه؟ انا لما كنت باجي بلعب في البوينتس دي، انا مجرد ان انا بمسكها والعب بيها كده.
طب انا لو عايز اخد اكستنشن من الجزء ده هناك، ممكن ان انا اجي اسحب من هنا، هتلاقي بيسحب لك اكستنشن كده عادي بس في الهواء. لا انا مش عايز اكستنشن في الهواء. طب انا ممكن ادوس الت واجي اسحب. لو جيت دوست الت وحصل حاجه، انت شايف مفيش حصل حاجه. طب لو جيت دوست شيفت برضو بيحصل نفس الاكستنشن بس انا ما استفدتش حاجه. طب دوس كده الت وشيفت، ما بيحصلش حاجه. يا عم انت عبيط ولا ايه؟ طب تعالى كده دوس كنترول. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ده بيديني زاويه تالتة. طب هو جاب الزاويه التالتة دي منين؟ ده داخل زاويه زد كده جوه اكننا شغالين 3 دي. اخد الزاويه دي منين؟ مجرد ان انا جيت عند البوينت دي وجيت دوست كنترول او كوماند لو انت معاك ماك، وتعالى بص على البوينت دي، هتلاقي هو مديك اصلا شكل الارو وحواليه الشكل بتاع الجريد ده. طب هو هيعمل ايه؟ ان انا لما حاجه ادوس دلوقتي كنترول وافكر ان انا هسحب كده، هتلاقي ان هو سحب معايا الزاويه التالتة دي، اداني اكستنشن كده تاني لزاويه تانية اللي انا ممكن ان انا اظبط ان يبقى فيه دبس كده جوه. مجرد ان انا دوست كنترول ودخلت الحاجه دي لجوه، او دوست كوماند لو انت معاك ماك، ثم تعالى كده ظبط البوينتس دي بتاعتك بحيث ان هي تبقى متظبطه على الشنطه بالشكل ده. طب حاليا انا استفدت ايه؟ انا برضو مش فاهم. اتقل على رزقك. هدوس اوكي كده، وبعد كده هاجي اشوف الحاجه بتاعتي. نفترض ان انا عايز اخد دي. لا تعالوا نغير بقى شويه. ناخد ايه مثلا؟ ناخد ايه؟ اخدنا مثلا الصوره دي. هاجي هنا ادوس ام ان انا اجيب السلكشن بتاعتي وابتدي ان انا سيلكت واخد كوبي. وبعد كده عايز اروح تاني للكرافت ديزاين بتاعي، وهاجي هنا فلتر فانيشنج بوينتس وهن بيست يا باشا. يلا بينا بيست. طب هي كده كبيره قوي. طيب تعالى يا باشا انا هدوس كنترول تي ونبتدي ان احنا نصغر. طيب بعد ما احنا نصغر، ايه اللي احنا هنستفاد منه بعد ما احنا نصغر؟ همسك دي كده وابتدي ان انا ادخلها. ايه ده؟ دي عملت كده فيت جوه الشنطه، بس دي اخدت البريفيو ده بس. طب تعالى كده هاتها في الجنب ده. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ زوم كده، هتلاقي الحاجه اللي انا بعملها بدات ان هي تاخد الجنب ده وبتروح للجنب ده كمان. مجرد ان انا بحركها في الناحيه دي، هي بتتحرك في الجنب ده كمان. ايه ده؟ يعني انا ممكن دلوقتي الديزاين اللي هدخله ده هيفيت هنا وهنا. مجرد ان انت اخترت الزاويه دي واخترت الزاويه دي، يبقى هو ممكن يظبط معاك الموضوع من الناحيتين. طيب هنعمل ايه؟ هاخد الجزء ده كده بعد ما انا جيت ظبطته، هدوس كنترول تي وتعالى بقى نكبره عشان هو ياخد السكيل بتاعت الشنطه كلها. انا عايز ان هو ياخد الشنطه كلها، انا مش عايز ياخد الحته اللي قدام دي بس. فانا كده هدوست كنترول تي وعمال ان انا اصغر. طيب تعالى نكبر اكتر. نكبر اكتر اهو. انت واخد بالك ان هي عماله تكبر ومفيش اي حاجه بتتغير؟ يعني مفيش حاجه بتتنط مثلا، لا هو عمال ياخد السكيل اكتر بس، بيوزع الديزاين بتاعي ده على الشنطه دي كلها. وحاليا لما ادوس اوكي، هتلاقي ان الحاجه اللي عندك عملت فت على الشنطه كلها. طب لو جينا عملنا زوم كده، بس في شويه ديفوهات. بص هنا، في الحته دي مش متاخده كلها، الحته دي مش متاخده كلها. الصوره اصلا تحس ان هي الريزوليوشن بتاعتها مش احسن حاجه، لان انا اصلا الصوره اللي انا جايبها الريزوليوشن بتاعتها مش عاليه. لكن لو انت عندك ريزوليوشن عاليه، الموضوع هيبقى فارق معاك. بلس ان انت تقدر الحاجات دي تعدلها. مش انت البوينتس دي موجوده عندك؟ طب ما انت ممكن تيجي وتزوم وتبتدي ان انت تاخد الحاجات دي. لا انا الحاجه دي مش عاجباني، لا انا عايز ان انا اظبط الزاويه دي، وعايز ان انا اظبط الزاويه دي والزاويه دي. فانت ممكن اصلا من قبل ما انت تبيست او ان انت تعمل اي حاجه، فان انت تظبط الموضوع بتاعك بحيث ان الموضوع بتاعك يطلع تمام. ممكن اجي هنا تبتدي بص ان انا هبتدي ان انا اطبق. ايه ده داركن. انا طبقت مالتيبلاي. ايه ده شال لي الباك جراوند بتاعتي البيضه خالص. ده انا كده بقت الدنيا بتاعتي تمام، بقى البريفيو بتاعي احسن بكتير وشكلها احلى. طب انا ممكن اظبط الموضوع على كده، ظبط الموضوع على كده، وانت ظبطت الديزاين على كده، فانت كده شلت الباك جراوند مثلا البيضه. طيب تعالى بص بقى الفرق بين دي وبين دي اللي كانت موجوده. طيب بس دي يا عم صوره تانية، احنا عايزين نفس الصوره. طيب حاضر، تعالى كده وهنعمل نيو لاير وناخد نفس الصوره دي كنترول سي، واجي عند الكرافت وفلتر فانيشنج بوينت وهقرب وبيست، واجي اخد دي كده واصغر واجي اشدها على الشنطة هنا. تعالى بقى يلا بينا نكبر. حاليا كده اتظبطت. هدوس اوكي. تعالى بقى بص، ايه ده؟ ايه المنظر ده؟ شكلها احسن بكتير. شوف دي بقى وشوف دي بقى، انهي احسن؟ دي مضغوطة وكلها موجودة في حتة واحدة، مش متوزعة صح، شكلها باين اوي ان هي مش تمام. هنا واخدة الشنطة كلها ومش مضغوطة ومتوزعة صح، والشكل بتاعها احسن بكتير. وستيل ممكن ان انا ابتدي ان انا اجي اطبق افكتات بتاعتي. بلس ايا كان انت طبقت دي او انا جيت طبقت دي، ستيل برضو عندها blending options، وممكن ان انا اجي هنا وان انا ابتدي العب فيها شوية، وان انا ابتدي اظبط في السيتنجز بتاعتها، وهكذا زي ما احنا عاملين في الصورة اللي قبلها لحد ما تطلع احسن ريزلت ممكنة. حاليا
بدل الميزة فيها 10 ميزات. طيب احنا شفنا الموضوع ده على الشنطة الكرافت، هل في حاجة تانية ممكن يطلع شكلها احسن بكتير في الموضوع ده؟ تعالوا كده نشوف حاجة كمان جديدة. هننقل بقى من عند الباك دي وهنروح على حاجة مور ادفانسد، هنروح على المبنى ده مثلا. طيب هنعمل ايه يا عم؟ تعالى نعمل نيو لاير برضو، وهدوس فلتر فانيشنج بوينت. احنا في الصور اللي فاتت كنا عاملين الليلة بتاعتنا كلنا اللي احنا بنحط صور، بنفت صور على مبنى، بس ما عدلناش حاجة من مبنى. يعني ايه ما عدلناش حاجة من مبنى؟ تعالى بص كده، هدوس هنا ودي نقطة، وهنا سبحان الله ودي نقطة، وهنا كمان، هنا كمان. يبقى انا كده ظبطت الدنيا بتاعتي في الفور بوينتس دي. طيب انا هستفاد ايه؟ هل هتجيب صورة وتعمل لها بيست؟ لا، انا مش عايز اعمل كده دلوقتي. امال انا عايز الجزء الابيض ده هعمل له اكستنشن بالازاز ده، يعني انا اخلي الازاز ده يكمل تحت على الجزء الابيض ده، بس على نفس البريفيو بتاع الجزء ده. ايه ده، واحنا ممكن نعمل الموضوع ده؟ ما تعالى يا باشا، مش هنا في ستامب تول؟ ده في ستامب تول، يعني احنا ممكن نستخدم الستامب تول هنا في كده. تعالى كده هاتها، وهاجي هنا مثلا عند الصورة دي وادوس الت واخد سامبل كده. ايه ده اخد سامبل فعلا. تعالى كده ناخد السامبل دي واجي انزل بيها، وهدوس هنا دوسة، وتعالى نبتدي ان احنا نحرك معاها كده. ايه ده اخد اكستنشن بنفس الشكل بنفس المنظر، كأن هنا في ازاز بالظبط على اساس الاكستنشن اللي انا خدته من فوق. يعني انا دلوقتي الاكستنشن اللي انا خدته ده لو نزلت بيه هنا كده وكملت فستيل هو مكمل معايا. يعني انا نفس الحاجة اللي انا خدتها من فوق بالستامب تول بتاعتنا هو طبقها تحت وطبقها بنفس البريفيو بتاعنا اللي احنا محددينه. فهنا برضو دي كانت الميزة بتاعتنا. لا دلوقتي لو جيت دوست كنترول زد، بص شايف هنا برضو الدنيا تمام، وستيل انت تقدر ان انت بالستامب تول اللي انت تطلع الريزلت اللي انت عايزها على اساس السامبل اللي انت هتاخدها. فبالتالي لو خدت سامبل تانية كنت ممكن ان انا اطبق سامبل تانية على اساس الشكل اللي انت عايز تكرره. لكن الفكرة كلها ان انا لما جيت طبقت حاجة انا طبقتها على نفس البريفيو على نفس الزاوية، فبالتالي مفيش ديفوهات، مفيش اي ريسك ان الحاجة دي هتبقى طالعة بفرونت فيو ان انا محتاج ان انا اكبر برش او محتاج ان انا اصغرها. وستيل برضو ان انا لو عايز احط لايت على مبنى ممكن يبقى بنفس الموضوع. فدي برضو ميزة من مميزات الفانيشنج بوينت بتديها لنا، اللي انت لو معاك الستامب تول بتاعتك تقدر اللي انت تقدر حاجة زي كده وانت مظبطها على نفس الزاوية بتاعتك وما يكونش فيها اي مشاكل. يعني انا حتى لو جيت افكر الموضوع من الناحية التانية، جيت انا شلت كل ده وجيت هنا عملت بوينت والتانية بالتالتة والرابعة. تعالى كده نروح ناخد الستامب ناخد سامبل وننزل برضو بيها ونروح لهناك. يبقى انا كده عملت الموضوع ده هنا وعملت الموضوع هناك، وادوس كده اوكي. ده كده المنظر بتاعنا، ده بيفور وده افتر. يبقى انا كده بعد ما انا زودت الدنيا بتاعتي وبعد ما انا هنا كانت الدنيا اوريجينال بتاعتي، تقدر تعمل كده وتقدر ترجعها لاصلها كده تاني على حسب الحاجه اللي انت عايزها. وطبعا الموضوع متظبط بالزاويه اللي انت محتاجها من غير ما يكون فيها اي ديفوهات من ناحيه الزاويه، فهي قربت لك الحته بتاعت البرسبكتيف بتاعت المبنى دي بحيث ان انت لما تيجي تعمل اكستنشن لاي حاجه ما يبانش فيها ديفوهات. نروح على اخر حاجه بقى وهي الصوره دي اللي هيكون فيها شغل كتير. احنا عايزين نعمل ايه في الصوره دي؟ شايفين السلم ده اللي الولد قاعد عليه؟ احنا عايزين نعمل السلم ده ان هو يكون عليه رسم مرسوم. ايه ده، هو ممكن الموضوع ده يتعمل؟ طب هيتعمل ازاي؟ تعالى كده بقى معايا واحده واحده. نيو لاير وفلتر وفانيشنج بوينتس، وركزوا بقى في الحاجه اللي احنا هنعملها. انا هبتدي ان انا اخد بوينت مثلا من اول هنا وهسحب لهناك وهنزل هنا واسحب نقطه تانية لهناك. انا كده حددت اول جزء تمام. هو الراجل ايه بقى شتمنا من الاول، ادانا لون اصفر، قال لنا لا خلي بالك انت كده الدنيا عندك هنا مش مظبوطه، انت محتاج تظبط الانجلز بتاعتك. تعال نشوف الراجل ده كلامه صح ولا غلط. هاجي كده اخد البوينت دي ابتدي ان انا اظبط كده، وبدأ يقول لي ان الدنيا احسن كده، لا اصفر كده تمام، ازرق. يبقى انا كده بدأت اظبط الدنيا، بس انا حاسس ان الانجل هنا وهنا مش هي. جيت ان انا اظبط تمام. نفترض ان احنا كده الدنيا بالنسبه لنا تمام. طيب ده كده البريفيو، ده في بريفيو للسلم اللي هو جاي علينا كده. احنا اتفقنا ان احنا نعملها
بكنترول هتلاقي ان هو عمل لنا اكستنشن صغيرة للزاوية دي لقدام او للزاوية دي لو لورا. طب احنا عايزين الزاوية دي تبقى ايه؟ لقدام. طب احنا هنعمل لها سيكة صغيرة كده، وبعد كده هدوس كنترول وانزل بالاكستنشن بتاع السلم اللي تحت تاني، وبعدين كنترول واكستنشن اللي طالع لقدام بتاع ده، وبعد كده ننزل تحت كنترول والاكستنشن اللي نازل لتحت، وبعد كده كنترول والاكستنشن ده، وبعد كده كنترول والاكستنشن اللي نازل لتحت، كنترول والاكستنشن ده. بس تعالى كده لما نعمل زوم اوت انت واخد بالك ان الموضوع جاي كله من الزاوية دي، لان اصلا المفروض البريفيو اللي احنا عملناه من الاول كله واخد الزاوية دي. لكن انا ممكن بعد كل ده، يعني انا ممكن باجي بعد الاكستنشن ده نيجي ان احنا كده نمسك مثلا الجزء ده وابتدي ان انا اكبره. لو انا عايز ان الموضوع ياخد السلم كله عادي ممكن ان انا اكبر الموضوع من هنا، ممكن اجي عند دي واكبرها، ممكن اجي عند دي واكبرها. يعني احنا ممكن بعد ما احنا خلصنا الدنيا دي كلها ممكن ان احنا نيجي ايه نedit. يعني انت عندك اكسس ان انت تedit على الحاجات دي كلها بعد ما انت عملتها، وعندك اكسس من الاول اللي انت كنت تبقى ايه مظبط الدنيا دي بتاعتك. طيب احنا هندit كده عليها عشان بس نبقى متأكدين ان انت عندك اكسس ان انت تقدر تedit على اي حاجة بعد ما هي اتعملت. وانا ايه خلصت الدنيا بتاعتي بالمنظر ده. حتى بص اخر واحدة دي الزاوية بتاعتها مثلا مش مظبوطة، فانا ممكن اجي اظبط الحتة دي اقول له لا تعالى كده واحدة واحدة معايا، تعالى ناخد دي كنترول واظبط الزاوية بتاعتنا دي، نقعد نكبرها كده لحد ما نفترض ان احنا قلنا تمام ان انا الدنيا بتاعتي كده ايه مظبوطة. طيب بعد ما انا خلصت الدنيا بتاعتنا اللي على السلم دي هدوس اوكي. بعد ما دوسنا اوكي تعالى ناخد مثلا دي واخد منها كوبي واروح هناك فلتر vanishing points وبيست. تعالى بقى ناخد الموضوع واحدة واحدة. انا عندي اول بريفيو اللي هو ده، انا كده حاليا حطيت الصورة بتاعتي على الجزء ده. بس بص حاليا هو واخد ايه، بدأ ان هو ياخد المنظر بتاع السلم اللي احنا عملناه. لو انا فكرت ان انا اكبر هتلاقي ان هو بيكبر معايا عادي بس بتتوزع على السلم. يعني انا مش عايزها بقى ان هي تتوزع على السلم، احنا هنعمل الاتنين بريفيو، هنوزعها على السلم وبريفيو تاني ايه مش هنوزعها على السلم. احنا هنيجي هنا تاني من الاول نكبر، ناخد الفيرتكس دي ونقعد نكبر فيها. نفترض ان احنا ايه ثبتنا على البريفيو ده وهندوس اوكي، وهعمل نيو لاير تانية وهروح عند الفلتر vanishing point نكنسل ده بس عشان نبقى شايفين فلتر vanishing points تاني وهبيست. الحاجة اللي انا هعملها بقى انا عايزها تاخد جزء جزء. يعني ايه تاخد جزء جزء؟ يعني انا هاجي عند الحتة دي وهكبرها، بس انا هخليها تاخد اول حتة من السلم بس. دوس كنترول تي وكبر لحد ما تبقى واخدة اول سلمة. انا كده تمام، انا كده تمام. طيب نفترض ان انا خدت منها اخر بريفيو ده، ممكن ابقى واخد منها اول سلمة وممكن ابقى واخد منها اول سلمة بالحتة الصغيرة بتاعتها، بس انا عايز اخد منها اول سلمة بس. طيب ايه المغزى؟ يعني انا مش فاهم انت عايز تعمل ايه. ممكن اخد الصورة دي وبص لما دوست قلت هيديك ايه ده ان انت ممكن ان هي تكررها. طب وبعدين هكررها وانزل التكرار بتاعها تحت. ايه ده؟ يعني ده معناه ان انت عايز تمشي صورة صورة. انا عايز امشي صورة صورة. ممكن اخد الجزء ده كده امشي بيه الحتة اللي تحت دي، بس ممكن ان انا اجي اصغر
امشي بيه الحتة اللي تحت دي بس. لو انا عايز، لو فكرت ان انا عايز امط انا الصورة، ممكن ان انا اجي بص كده. احنا عايزين بس نعمل الموضوع ده عشان انت تبقى ايه متخيل حاجة دي موجودة صغيرة كده. لو انا جيت من غير شفت وجيت مطيت، بص هي ستيل ايه اتسحبت كده. احنا طبعا مش هنشتغل بمط، بس انا عايزك تبقى شايف دي وتبقى شايف دي. انا كده دوست انتر عشان تبقى شايف. نرجع تاني للفلتر والفانشنج بوينت. هاجي هنا هبيست مثلا تاني وهدخلها عند تالت واحدة. كنترول تي وايه وهشتغل عليها كده. دي كده في حالة ان انا ايه مطيتها، في حالة ان انا كبرتها. اتفقنا ان احنا ايه هنكبر، وهبتدي اخفي الجزء اللي انا مش عايزه. بس كده هنبقى غطينا على اللي فوق. ودي في حالة ان انت لو كملت، تعالى كده احنا هنمكس الاتنين مع بعض. هنعمل دي كده حاجات راكبة على بعض وحاجات مش راكبة على بعض. طيب بعد ما خدنا كده ممكن اجي ادوس الت بص واركب دي عليهم فوقيهم كده. ممكن اجي ادوس الت واركب اللي عليهم كده. هو المطلوب اللي انت تفهمه ان انت في الحاجة دي ان انت ممكن تبقى مدخل اكتر من صورة وتقدر عامل اكتر من ميكانيزم، وان انت تقدر ان انت تكوبير عادي، تبقى مطبق الافكتات بتاعتك كلها على بعض. وادوس ايه اوكي. يعني انا حاليا كده عامل المنظر ده وعامل المنظر ده، وممكن بقى تعمل منظر تاني وتالت ورابع. بس الفكرة في حاجة، فكرة ان انا دي اعملها وان انا دي اعملها في الحالتين دي او دي هما الاتنين على الولد. انا مش عايز حاجة على الولد. طب انا الموضوع ده ممكن اعمل فيه ايه؟ احنا ممكن نعمل طريقتين. اول حاجة ممكن امسك الولد واجي كده بالاوبجكت سيلكشن تول واعمل عليه سيلكشن. ممكن السيلكشن اللي انا عامله عليه ده اخد من الولد كوبي واحط الولد فوقيهم، ولما اجي اشغل دول يبقى الولد ستيل ايه فوقه، مفيش اي حاجة. يبقى دي كده طريقة. تاني طريقة ان انا كنت ممكن اعمل ايه، ان انا ممكن اعمل لدي ماسك، ممكن اعمل لدي ماسك، واجي للولد ده فعلا ان انا اعمل له سيلكشن. وبعد ما يتعمل له سيلكشن اجي عند الماسك بتاعت دي وفيل باسود، واجي عند الماسك بتاعت دي وفيل باسود. فحاليا انا جيت هنا طبقت على دي ماسك وطبقت على دي ماسك، او ان انا ولا اكن الماسك ده موجود ولا اكن الماسك ده موجود، وان انا هيبقى المنظر عندي كده. يبقى انت عندك الطريقة دي وعندك الطريقة دي، ايا كان هنشتغل بدي او بدي. نفترض ان انا خلاص فاينلت على دي، خلاص يا عم تمام. ممكن نعمل ايه بقى؟ اولا انا ممكن اجي عند الفلتر واروح عند مثلا فلتر البلور ده حلو، وابتدي ان انا اختار مثلا اي حاجة من الحاجات اللي علاقة بالبلور. ممكن ان انا اختار مثلا جاوسن بلور. طب انت عايز تعمل ايه جاوسن بلور يا عم؟ انا عايز ازود الراديوس كده، بقت منغمشة قوي. طب انت عايز تعمل ايه؟ انا عايز اديها سيكة نغمشة، عشان هي المفروض ان هي ما تبقاش واضحة قوي كده في الكاميرا. انا عايز اديها بس ايه سيكة بلورنس كده. طيب يا عم تعالى ايه اديناها سيكة بلورنس على حسب الراديوس اللي انا حدده، ودوسنا اوكي تمام جميل. ممكن نعمل ايه تاني؟ ممكن ابتدي ان انا اتحكم ان الحاجة دي اعمل لها بقى نورمال ولا داركن ولا مالتيبلاي ولا كولر بيرن، ولا حسب الحاجة بقى اللي انت عايز ايه تطبقها، ويكون الافكت شكله على السلم يكون شكله عامل ازاي. عندك بقى السيتنجز بتاعتك دي كلها. شوف انت ايه انت عايز تطلع الافكت يكون شكله عامل ازاي. طيب نفترض ان انا جيت هنا قلت له ايه مثلا، تعالوا نختار حاجة مع بعض. هختار ان الحاجة دي مثلا هارد لايت تمام، وهدوس دبل كليك وهروح للبلندنج اوبشن. تعالوا بقى نلعب شوية. دوست الت وابتدي ان انا اسحب. بدأ ان هو يشيل درجة الاسود خالص. ليه؟ لان هي اساس الصورة اصلا 90% منها اسود. طب لو جيت هنا لعبت في اللايتنس مثلا، تبتدي ان ايه تلاقي ايه في حاجات بيضة بدأت ان هي ايه تتشال. طب الاندرلايننج، طب نلعب في الاندرلايننج من ناحية الاسود. طب كل اللي احنا بنعمله ده على اساس ايه؟ على اساس ان انا ابتدي ان انا اخلي الصورة تبقى شاربة من السلم شوية، يعني كان ما يعمل الافكت اللي انت عايز تطبقه ايه. طيب انا خلصت دنيتي كده. ممكن اجي هنا عند الاوباستي اقللها مثلا شوية. لو الاوباستي بالنسبة لي لا هي تمام وهي 100%، سيبها 100%. فده كده مثلا ريزلت
واحدة من بتوع السلم. طيب ده كده اللي فوق. طب تعالى نخلي دي كده، فاكرينها؟ شيل وشغل دي. بص الفرق بين دي ودي، في فرق شكل وفي فرق السيكة بتاعت الافكت اللي اتعملت. دي طبعا شكلها احسن بكتير، تحس ان الصورة اصلا ايه نطقت كده لما خدنا الافكت ده وعملنا الفكرة دي. يبقى حاليا كده الفانيشنج بوينت احنا عملنا منها بدل الحاجة 10. قدرنا ان احنا نطبق افكت على سلم، قدرنا ان احنا نحط حاجة على شنط، قدرنا ان احنا نلعب في مباني، اللي احنا نلعب في كروت، ايا كان ايه الحاجة اللي انت هيبقى عندك بريفيو مختلف، بريفيو بزاوية، حابب اللي انت بقى تحط اضاءات، تحط ديزاين على سلم، تحط حاجات على حيطة، تحط حاجات على مبنى. اظن ان احنا شفنا كل حاجة. يعني في البيزنس كورد اللي في الاول احنا حطينا ديزاينات على كارت وجربنا ان احنا نحطها على حيطة. دي كده الديزاينات اللي احنا استخدمناها. جينا هنا استخدمنا الحتة بحيث ان احنا نظبط الحاجات على السلم ونقدر نعمل لها اكتر من اكستنشن بكذا بريفيو على حسب شكل السلم، وطبقنا الدنيا بتاعتنا هنا. وكمان استخدمنا الماسك. جيت هنا الاكستنشن بتاع المبنى اللي ظهر اهو البيفور اند افتر. ده كده الديزاين اللي احنا استخدمناه. نرجع كده ادي الشانتر كرافت، دي حاجة احنا عملناها، ودي تاني حاجة احنا عملناها، ودي كانت الحاجة القديمة بتاعتنا ملناش دعوة بيها. واخر حاجة بتاعتنا الطريق، لما احنا جينا طبقنا كلمة ستوب وطلعناها بالمنظر ده، مع ان هي ما كانش ده المنظر بتاعها خالص. وعلى اساس الافكتات بتاعت البلاندنج اللي احنا جينا ظبطناها من هنا ولعبنا في الافكتات ولعبنا في الافكتات من هنا، فطلعت بالمنظر ده. فاحنا كده عملنا بدل الحاجة 10 حاجات في حاجات مختلفة، عشان تعرف ان الفانشنج بوينت ليها اكتر من حاجة، وتفرق معاك قوي لو قدرت انت تستخدم الفلتر ده بالشكل الصح. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، استنيكم في حلقات جاية كتير. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وترنوا الجرس عشان كل ما ننزل حاجه دي تجيلكم. ولو حد عنده اي سؤال ممكن يسيب لي الاسئله بتاعته في الكومنتات، هرد عليكم كلكم ان شاء الله. ولو حد عايز ان هو يشير معايا بروجكت، او ان هو عايز يسال على اي حاجه، او حابب ان هو يعمل بروجكتات ويبعتها لي او بينزلها حتى عشان ياخد راي الناس كلها فيها، تلاقوا لينك بتاع الكورس بتاع الفوتوشوب تحت موجود تحت على الديسكربشن، ممكن تخشوا عليه وتجوينوا وتبعتوا لي الحاجات اللي انتوا عايزينها، وهرد عليكم كلكم ان شاء الله. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا بمعلومه جديده، والسلام عليكم.